كيفاش تزيد في قيمتك وقيمه الخدمة نتاعك، ما يوفر لك 5 ل 6 ملايين de plus في اخر الشهر par rapport للرقم اللي قاعد تعمل فيه في الخدمة نتاعك. وهذه غلطه صغيرة يعملوا فيها برشا ناس في الخدمة نتاعهم، وساعات يطولوا. فما اليوم نلقى des entrepreneurs عندهم سنين وهما يخدموا، مازالوا يعملوا في الغلطة هذه اللي تخليه ما يقدمش في les chiffres. والحقيقة النقطة هذه inspirيتها من étudiante معنا في ال programme Digital Success، ال programme رقم 1 في تونس اللي فيه les connaissances نتاعنا الكل في ال marketing digital، نتاع خبره فوق ال10 سنين expertise مع شركات في تونس والبرا، des entrepreneurs في تونس والبرا، اللي هو يعلمك تحترف في ال marketing digital، سواء باش تتعلم وتخدم به والا عندك projet تحب تقوي ال marketing digital من غير ما تخسر برشا فلوس مع les agences de com. donc ال problème اللي l'étudiante هي الحقيقة خذت ال programme Digital Success مش بنيه باش تتعلم ال marketing فقط، mais باش تلانسي l'agence marketing digital، مع عبارة باش تدخل في نفس ال domaine نتاعي. donc عندها فوق العام ونص من اللي بدات المشروع نتاعها، وبكري عملت معاها réunion، قالت لي عندي مشكلة كبيرة علوان، انه فما خدمه، فما clientات، مش مشكلة غادي، par contre وقتي الكل تملاه، وال chiffre اللي قالته لي par rapport ال chiffre تنجم تعملوا agence marketing digital حسيته طايح برشا. واللي هي بيدها حسيت انه غادي فما problème، واللي هي ال problème يعملوا فيه برشا ناس، سواء كانوا freelance ولا في ال service ولا غيره. خاطر اذا كانك اليوم ما عندكش des clients، فلنا problème ك marketing و marketing digital. ال programme Digital Success ينجم يعاونك باش تتعلم بيدك كيفاش تخدم على قاعده. بعد هذايا باش يدخلوا des problèmes اخرين تاع management، كيما ال problème اللي صارت مع l'étudiante نتاعي، واللي هي tout simplement قلت لها décrypter لي ال processus نتاعك، كيفاش تتصرف مع كل client وقت اللي يجيك. فكانت المشكلة اللي واضحة انه كل client يجيها، كل client intéressé بال service نتاعها، شنو اول étape يعملها؟ ياخو معاها برشا وقت التليفون، OK، باش يفهم، باش يقتنع، OK، هذا من حق كل client. بعد directement يفيكسي معاها rendez-vous. par contre ال rendez-vous وين يصير؟ ال rendez-vous يصير عند ال client، وهذه مشكلة كبيره، ويمكن برشا ناس اللي بادين freelance ولا يخدموا في ال service يعرفوا المشكلة هذه. donc وقت اللي انت تضيع برشا وقت في les rendez-vous clients، واللي هما مازالوا ما ولاوش clients، خاطر ما دفعولكش فلوس already، juste مازال يقتنع، مازال يقتنع. ولنا ال processus نتاعك يتسمى processus مضروب. مضروب علاش؟ على خاطر كان عندك commercial وظيفته انه يخرج، OK، اما اذا كان انت تخدم في ال business هذا، انت ولا les consultants معك ولا l'équipe technique اللي معك، فمستحيل. واللي هي كان الشركات اللي يبدا عندهم nombre كبير نتاع personnel ينجموا يخدموا l'étape هذه، اما في مرحلة متقدمه، وقت اللي عندهم des contrats كبار. mais العادي هو انه ما تصيرش هكا العمليه. اذا انت تبيع في service، تبيع في خدمات marketing digital ولا design graphique ولا اللي تحب عليه، فعندك réunion تنجم تصير اونلاين. اذا كان خدمتك زاده ما تتطلبش déplacement، فتنجم تعمل réunion online باش تربح انت وقت وباش تربح ال client وقت، تتفاهموا على les clauses نتاع الخدمه، تجاوب على تساؤلات ال client باش يتقنع، ومن بعد directement تتعدى لمرحلة انه يصح معك contrat، يبعث لك acompte، يتعدى لل paiement، و direct تبدا في l'exécution تاع الخدمه. donc les réunions اللي يصيروا قبل نتاع المشي والجاي هذاك الكل، الحقيقة tout simplement باش تلاحظ فما ناس اللي بادين جدد يستغلوهم les entrepreneurs القدم. donc يعرف بالباهي انه هو كي باش يجيب حد في ال com، مهما كان في الجرافيك ولا في ال communication ولا في ال media buyer ولا اللي تحب عليه، يعرف انه كل réunion معاه déjà تسوى فلوس هي، على خاطر هو مازال ما ينجمش يفاكتر. صحيح مش ناس كلهم mode علوان فوق ال10 سنين expertise ينجم يفكتر les réunions. احنا الحقيقة حتى les réunions تاعنا يتفكتروا ويدخلوا في ال contrat. mais كي تبدا entrepreneur جديد ولا بادي جديد ولا freelance، بالطبيعة ماكش باش توزي، باش تحس روحك مازلت ما عندكش ال confiance باش تفكتر les consultations ولا les réunions تاعك. donc شنو يصير لنا؟ اذا كان ما تعرفش كيفاش تكادري ال situation، فباش يناديوك برشا مرات، باش تلقى روحك تضيع في برشا وقت ويستنزفوا لك في وقتك ومعلوماتك en parallèle، على خاطر انت ما تفرقش بين كيفاش تعمل consultation، بين انه انت juste تبيع ال service وتقف غادي. donc هما يطولوا معك في les réunions، معناها انت ظاهر انه انت قاعد tu partages beaucoup d'informations، قاعد تحكي برشا في les détails techniques، ما خليهم هما خذاو اكثر وقت باش يستفادوا منك مجانا. ومن بعد المشكلة اللي تصير كما صارت مع l'étudiante هذه، انه اغلب الكليونات ما يصحوش contrat، اغلب الكليونات ما يتعداوش معاه l'étape suivante. علاش؟ على خاطر soit خذا شبه الحل، soit اللي حاجته به عرفوا، soit بدل رايه خاطر مش هذاك اللي حاجته به، peut-être suite اللي هي قالتش حاجة هكا ولا هكا. وقت اللي كانت العملية من الاول بسيطه، اذا انت نجمت تجيب client بال marketing، ب les opérations marketing، l'étape اللي من بعد انه تعمل مع réunion commerciale اللي تنجم تصير لا بالتليفون ولا بال en ligne اصلا directement، اذا كانوا intéressés باش يخدم معاه directement يصحح. ما فماش علاش تضيع réunion زوز في الوسط باش تحكي، باش تقنع، باش تفسر، باش تكسبليكي، تحب comme si ماكش من انه الرزق بيد ربي معناها، خاطر تحاول تعملهم الكل باش تظهر روحك expert. والكلنا نعملوهم من الاول، كلنا نعملوهم، تحب توري l'expertise نتاعك، تحب تقتنع، ما يقلقش. لكن المشكلة انه بالوقت تبدا تفهم انه ال comportement ذاك غلط، ال comportement هذاك يخليك قيمتك تنقص في عينين ال client، على خاطر انت تبيع في service، تبيع في خدمات، والخدمات تتطلب نقطة مهمة، comportement مهم تكون مبني عليه، وانه هو انك تعرف قيمة الوقت. اذا كان يتعاملوا معك وانت تبيع في اي service وما يحسوك الشخص مهم عندك قيمة الوقت، ف soit باش تطيح مع des clients اللي هما يستغلوا لك اكثر وقتك par rapport les frais اللي قاعدين تتفكتر فيهم، ou bien باش تتعاملوا مع نوع اخر مع des clients اللي ماكش باش تكون مرتاح معهم. بينما وقت اللي تتعاملوا مع شخص يرى انه قيمة الوقت عندك مهمه، فيعرف انه انت زاده باش يكون مهم برشا وقت ال client عندك، باش تكون قد كلمتك، باش تريسبكتي les deadlines، باش تكون حريص انك ما تضيعش وقت ال client زاده ب des réclamations زايدين. وقتها باش تلاحظ انه نوعية الكليونات اللي باش يجيوك هما les meilleurs clients في ال marché. هذاك علاش كيما نصحت l'étudiante نتاعي، بالطبيعة ننصحكم الناس اللي مازالت ما دخلتش ال programme Digital Success تبروفيتي le plus tôt possible. ابعث لنا message على انستغرام، خذ فكرة على ال programme، profiter منه. لكن اذا كانك انت اليوم تبيع في service ولا في خدمات مهما كانت، فمهم جدا انه انت تكادري ال processus commercial نتاعك، طريقه ما بعد ما جاك ال client كيفاش باش تصير العمليه، مهمة جدا انه تكون واضحة وتفسرها لل client. وما فماش علاش تضيع هيك برشا وقت. اذا كان ال client ماهوش intéressé باش يباسي ل l'action، باش يبدا يخدم معك، تنجم تتعدى تمشي تشوف الشخص اللي من بعده. بالطبيعة هذا ما يعنيش انه انت ما تعاونش، ما تنصحش et cetera، لكن ما يكونش على حساب انه يضر لك ال business نتاعك وانك تضيع سوايع وقت، على خاطر وقت اللي انت باش تخرج des déplacements من النوع هذا، وقت اللي انت خدمتك elle est facturée على الوقت اللي انت تعديه في ال production، في الخدمة نتاعك، فانت باش تضيع déjà بين وقت ال déplacement ووقت les réunions، تضيع برشا وقت اللي هو اصلا ماهوش داخل في ال facturation نتاعك، واللي عبارة قاعد تخسر في فلوس في وقت les réunions. الى ان تولي بالحق capable انه انت فاهم قيمة وقتك، فاهم قيمة الوقت، تنجم تدخل les réunions في ال facturation كيما نعملوا احنا مثلا في l'agence، ou bien تمينيميزي الوقت هذاك وتدخل directement l'objectif نتاع ال client. يحب تلانسي له des campagnes sponsorisées تتلاقي بهم، OK، on lance directement، تاخذ l'acompte وتبدا. يحب تخدم له graphique، OK، تاخذ le besoin وتبدا تخدم على روحك. ما فماش علاش تضيع هيك البرشا ريونيونات من قبل اللي هما de n'importe quoi، surtout اذا كان فوت حددت ال besoin تاع ال client، هو مقتنع يحب يخدم معك. donc حاولوا évitiw هيك الوقت الضايع هذاك اللي هو راجع لمشكلة في ال profil نتاع الشخص بيدو، انه هو ما يعرفش قيمة الوقت. اذا كان قيمة الوقت عندك طايحة برشا، ف automatiquement باش تخسر برشا عباد وبرشا كليونات، وماكش باش تقدم في ال projet نتاعك، على خاطر ديما باش تحس روحك قاعد تفسر، قاعد تكسبليكي، قاعد تحب قريب شمعة تحترق من اجل الكليونات باش توريهم انه انت ال meilleur. or هي ماهيش هكاك العمليه. انت عندك valeur، عندك قيمة نتاع ال service نتاعك، عندك قيمتك انت زاده شخصيه، خاصة اذا كانك تبيع في service، توري اللي تنجم تعمله لل client، تعطيه les arguments نتاعك. اذا كان يحب يتعامل معك مرحبا، اذا ما يحبش تتعدى لشخص اخر. ما فماش علاش يستنزفوك des clients ولا يضيعوا لك وقتك، ووقتك يساوي فلوس، واللي automatiquement ما تنجمش تقدم وتفيق بها كان بعد مده. هذاك هو اللي يصير مع برشا ناس، يلقى يحس روحه occupé وعنده برشا عباد intéressés يسالوا فيه على sponsoring، على الجرافيك، على ال com، mais بعد مده يلقى روحه réellement ال valeur نتاع les clients اللي عنده وال chiffre والكل، ال client peut-être قاعد يكبر، قاعد يستغل فيك، وانت même pas قاعد تكبر، خاطر ضايع في برشا وقت، خاطر وقتك اللي تخلص عليه هو وقت ال production، وقت اللي انت تبدا تكزيكوتي في ال service. donc في ال cas بالطبيعة كما قلت. نحكيو على ناس ما عندهمش problème في ال marketing انهم يجيبوا client ات، نحكيو على ما بعد l'étape، بعد ما ال client c'est bon صح معك وتعامل معك. وكما قلت، مش معناها ما تنصحش client. اذا كان حتى ما تعملش معاك، عادي جدا، تنجم تنصحه، نصيحة لله، اما مش معناها ياخذ لك ساعة وساعتين من وقتك باش توصل تعطيه نصيحة من النوع هذاك وتكتشف انه ال client ما كانش sérieux وجابك ومشاك وجابك و déplacement باش في الاخر تلقاه ماهوش sérieux باش يتعامل معك. هذا الكل تنجم تعمله à distance، en ligne، بال chat، بال vidéo call، بال réunion على Zoom meeting، اما مش تضيع وقتك باش في الاخر تكتشف انه ال client ماهوش sérieux انك باش تتعامل معاه. j'espère que c'est clair في النقطة دي. واللي مازال مش معنا في ال Digital Success، ننصحكم profitez le maximum، على خاطر كيما تلاحظوا les étudiants تاعنا الكل عمرهم ما عندهم مشكلة نتاع جيبين des clients. peut-être تعداو l'étape متقدمة ان هما كيفاش يماناجيو وكيفاش يكبروا اكثر بالخدمة اللي هي موجودة عندهم.